أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. سبحان الله ما شاء الله. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. الله بارك الله. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله ما شاء الله. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بارك الله في صوتك ما شاء الله. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. الله
مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر كبيرا. ولا والله عليم بالظالمين. حياك الله ما شاء الله. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم